هذه تباعت، يلاه كنت كنفضيو فيها، جاو الناس داوها. الله يربح لهم، الله يسهل امرهم، الله يبارك لهم. باقا هاد ال Q3 اللي بغاها مرحبا، هادي ان شاء الله نمشيو بها القنيطره. بغاها شي واحد حتى هي هنا ولا في الطريق نخليوها له. هيا Q3 2022، ضاربه 64 الف كيلومتر الا ما خانتنيش الذاكره، حيت دابا تفاهمنا معاه كما قلت لك 64 الف كيلومتر. شوف المليح، شوف العموريه. 2022. طوموبيله مليحة تبارك الله، كلشي بلاصتو، فيها ال AdBlue. 2022 عندي ان شاء الله غتمشي لقنيطره، غتلقاوها عندي ولا عند الاخ ديالي مصطفى. بالنسبة للثمن الاخوان 33 و800، اللي بغاها نقادو معاه شوية dossier plein شي لعيبات هكا مرحبا. هذا مليح من اكادير، حفظكم الله. اخوان السلام عليكم. كما قلت لكم قبيلة شرينا هذه تباعت هنا، شرينا ال Q3 والفولفو. اللي بغى هذا الفولفو XC60 2023 double في الطوموبيله، ضاربه 50,000 كيلومتر، الصباغه ما كاينش. مليحة مليحة الطوموبيل، جديدة الطوموبيل 2023. Q5 كما قلت لكم تباعت، هذه باقا، هذه غنمشيو بها القنيطره. اللي intéressé بها مرحبا. هذه راه فيها مليحة العموريه كاملة. شو جديدة تبارك الله، اللي بغاها مرحبا. 2023 ضربة 50,000 مازوت، 8 د الخيل المليح، اللي بغاها مرحبا. بالنسبة للثمن اخوان 34 و800، اللي بغى شي حبه مرحبا. كما قلت لكم ال Q5 مشات، هذه باقا، هذه باقا. اللي بغى شي حبه في قنيطره. هذه اش المعلومات ديالها؟ هذه المعلومات ديالها اسيدي نقص لهم شوية. 2022 ضربه 64، 2022 حلو والله يبارك. ضربه 64 الله المهم. الثمن الله يسخر. الثمن ديال هذه 33 و800، وهذه 34 و800. اللي بغى شي وحده مرحبا. اللي بغى انا اللي مشينا للقنيطره غتزاد مرحبا، حياكم الله. وكاين هاد الدوستر جا زارني بها واحد الحبيب من العيون. المعلومات قلت لي 2022 اوتوماتيك 80,000 كيلومتر، والثمن 18 ونص كيقول فيها خونا يوسف. ها هي دوستر حتى هي طاحت هنا، جا زارني قال لي نبيع، قلت له واش تبيع؟ قال لي نبيع. ها هي اخوان اللي بغى دوستر اوتوماتيك في الاكادير حتى في العيون كاينه، هاي فيما بغيتيها هادي مرحبا. اللي بغى معلومات اكثر تواصل نعطيه المعلومات. حياكم الله مرحبا.